واش يصوروا له. خويا ربي يفتح عليك. 01 3 B هذا non conforme. نجم هذا. Normalement حنا les détecteurs نخدمو حاجة اللي باينة، بقات الموديل تاع ال détecteur اللي ممنوع هذه ما كانش عندنا علم بها. دركا خبرونا بها مديري التجارة وان شاء الله نداركوا هذا الموضوع. عندي واحد الكواشف ما كانش على بالي، ما كنتش على دراية بهم باللي ممنوعين، والحمد لله اليوم خبرونا. غادي نسحبوه من السوق، نخلوه على عاتق المتدخل باش يقعد عنده تحت الحراسة تاعه وممنوع عليه باش يبيعه. راكم تلاحظوا انا نقوم بتشميع هذا كاشف احادي اكسيد الكربون، وندرنا له الحجز باش نسحبوه من السوق.